بجد والنبي بجد it's a big change في ريليشن بتاعتي انا ومامي. طب كويس والله. فجاه كنا بقينا كلوز اكتر من الاول بكتير، وريلي بقت بتخاف عليا، وبقينا فريندلي اكتر من الاول بكتير خالص. طبعا يا بنت دمك برضك، محدش هيخاف عليك ولا يحبك قدها. مش صحابك السو دول، الصاحب ساح. صح مس بيسا بجد ثانك يو فور ايفري ثينج، يو ميد مي اجين. النبي ما عارفه اقول لك ايه على الكلام الحلو ده. انا بس ما قفلنيش منك غير ان انت بتقولي بالانجليش. يا بنت ما انا قدامك اهو بقيت بتكلم بالانجليش، وبقيت تن وانتن كمان. ايه؟ عشا عشا يعني. شفتيني بقى عوجت لساني عليك ولا اتنكت؟ والله مش فكره تناكه خالص، انا بس عشان متعوده على كده مش اكتر. مفيش حاجه اسمها متعوده على كده. كلميني بالعربي زي ما خليه ربنا. انا مش فاهمه ايه الشياكه يعني في عوجه اللسان. هما يعني بره ما يحبوا يتشيكوا بيرتونوا بالعربي؟ والله مش دي الفكره خالص. الفكره كلها ان من وانا صغيره وانا متعوده ان كل حاجه في حياتي بالانجلش، بدرس بالانجلش وبتكلم بالانجلش. ده انا حتى لما باجي افكر في اي حاجه في دماغي بفكر فيها بالانجلش. العربي ده كان اخر حاجه في الدنيا بنهتم بيها، عشان كده مش بحس ان انا واخده راحتي كده وانا بتكلمه. يا حبيبتي ما هو مش صح تبقي ما بتعرفيش تفكري بلغتك. بعدين العربي بتاعكو غريب، فيه لكنه كده، يا ريته عربي عادي. ده تحسيه مكسر كده زي الاجانب. خلاص بقى يا بيسا فكك، كبري دماغك. اكبر دماغي؟ لا مش هكبر. ازيك يا استاذ وائل؟ الحمد لله على السلام. الله يسلمك، ربنا يخليك. بقول لك ايه، فاكر استاذ رضا اللي كنا بناخد معاه عربي؟ طبعا فاكره. تعرف مكانه بالظبط فين؟ تراب الامام. ايه ده، هو ساب الشغلانه ولا ايه؟ هو ساب الدنيا كلها بيزا. مات؟ الله يرحمه بقى. لا اله الا الله. طب بقول لك ايه، فاكر استاذ عبد الله اللي كنت بتاخد معاه عربي في ثانويه عامه؟ ياه، ده ربنا يقومه بالسلامه. ده ماله؟ مفيش، في حصة من الحصص كان بيشرح لي راح اتحمق جامد وقعد يزعق وراح نام على جنبه الشمال. يا لهوي، مات هو الآخر؟ لا لا يا بيسا، انت هتفولي على الراجل. مات ايه؟ ده جاله شلل رباعي خفيف كده. ربيتك شلت الراجل؟ ما انا مش عارف، كان محمول ليه على مستقبل اكتر مني هو يعني. بقول لك ايه، سيبك من الناس دي كلها بقى يا بيسا، وقولي لي انت عايزه ايه بالظبط وانا هعمله لك. انا عايزه مدرس عربي كويس للمدرسة دي. العيال العربي بتاعهم وحش قوي، كانهم مش مصريين. عينيا يا بيسا، هجيب لك احسن واحد في اللغه العربيه، ضرفيه للغه العربيه. ماشي. عيب.